مرض إكس الوباء القادم. تتناقل المواقع الإلكترونية وكذلك مواقع التواصل الاجتماعي أخباراً عن مرض إكس، فما هو ولماذا يتحدث الكثيرون عنه؟ يدق خبراء الصحة العالميون ناقوس الخطر بشأن ضرورة الاستعداد للظهور الافتراضي لعامل ممرض جديد مميت يطلق عليه اسم المرض إكس. وبعض الخبراء يعتقدون أن هذا المرض المحتمل قد يكون أكثر فتكاً ب20 مرة من كوفيد-19. ما هو المرض إكس؟ طرحت منظمة الصحة العالمية مصطلح المرض إكس لأول مرة في عام 2018، ووفقاً لمنظمة الصحة العالمية فإن المصطلح يشير إلى وباء دولي خطير يمكن أن يكون ناجماً عن مسببات الأمراض غير المعروفة حالياً أنها تسبب مرضاً بشرياً. كوفيد-19 هو أول مرض إكس. في عام 2022 دعت منظمة الصحة العالمية أكثر من 300 عالم إلى النظر في 25 عائلة فيروسية وبكتيريا وإنشاء قائمة بمسببات الأمراض ذات الأولوية التي ينبغي إجراء المزيد من البحث فيها. تضمنت القائمة المرض إكس للإشارة إلى عامل ممرض غير معروف يمكن أن يسبب وباء دوليا خطيرا. إن كوفيد-19 يمكن اعتباره أول مرض إكس، وقد يحدث ذلك مرة أخرى. في حين أنه من غير المعروف في النهاية من أين سيأتي المرض إكس أو متى سيظهر، إلا أن بعض الخبراء لديهم نظريات. فمن المحتمل أن يكون المرض إكس فيروساً تنفسياً، ومن الممكن أن يكون الفيروس منتشراً بالفعل بين الحيوانات ولكنه لم ينتقل بعد إلى البشر. قد يكون ذلك في الخفافيش مثل كوفيد-19، أو يمكن أن يكون في الطيور مثل إنفلونزا الطيور، أو يمكن أن يكون نوعاً آخر من أنواع الحيوانات مثل الخنازير على سبيل المثال. إن الاستعداد للمرض إكس سيتطلب التزاماً متجدداً بتعزيز الرعاية الصحية الأولية، فضلاً عن البحث والتطوير لاختبار الأدوية والأدوات الأخرى. فجائحة كوفيد-19 قدمت دروساً للمستقبل بما يقتضيه ذلك من تجهيز للمشافي لإدارة تدفق المرضى وتتبع المخالطين ودعم المعدات والمتطلبات الأساسية مثل أنابيب الأكسجين. في عام 2018 أضاف العلماء مرض إكس رغم عدم معرفة الكثير عنه، وذلك من أجل توضيح حقيقة أن الوباء المميت القادم يمكن أن يبدأ بمرض لم يسبب أي مشاكل من قبل، ثم ظهر كوفيد-19 في نهاية عام 2019. ومن المرجح أن يكون التفشي التالي أمرا لم نشهده من قبل. إن مصطلح مرض إكس يشير إلى أن المرض مجهول حتى الآن، وأنه يعني تهديدا مستقبليا محتملا، وذلك للاستعداد له. ووفقا للعلماء فإن مرض إكس قد يكون أحد الاحتمالات التالية: مرض من صنع الإنسان نتيجة لتطويره سلاحا بيولوجيا، وسيكون خطيرا جدا لأن البشر لم يكونوا له أي مقاومة، وهذا يعني أنه سينتشر بسرعة بين سكان العالم. أو يمكن أن يكون بكتيريا أو فيروس موجود حاليا في الطبيعة، ولكن يمر بطفرة جينية تجعله خطيرا وسهل الانتقال وقاتلا، مثل الإنفلونزا الإسبانية التي اجتاحت العالم بعد الحرب العالمية الأولى وقتلت نحو 1,000 مليون شخص، أو فيروس نقص المناعة البشرية المكتسب الإيدز. ويمكن أن يكون مرضا يصيب الحيوانات ولكنه يتحور ليصبح قادرا على الانتقال إلى البشر بسهولة، مثل إنفلونزا الطيور.
وتأمل منظمة الصحة العالمية أن تؤدي إضافة مرض إكس إلى القائمة رسمياً لدفع البلدان والباحثين إلى مضاعفة جهودهم لتوفير الحماية ضد الأوبئة غير المعروفة. وقال باحثون إن وباء إكس القادم هو على الأرجح مرض تنفسي ينتشر بفيروس معد خلال مدة الحضانة أو عندما تكون الأعراض على المصاب خفيفة، وهو ما انطبق تماما على كوفيد-19. ويمكن انطلاق الوباء القادم بفعل سلالة متحورة من فيروس معروف أو عن طريق إطلاق سلاح بيولوجي. والفيروسات من بين مرشحين بارزين ليكونوا مسبب الوباء القادم، وذلك بسبب ارتفاع معدلات التحور لديها، إلى جانب نقص الأدوية المضادة للفيروسات ذات القاعدة العريضة على عكس البكتيريا، خاصة أنه تم تحديد فيروسات RNA بوصفها تهديداً بسبب قدراتها الجينية، مما سمح لها بالتطور بسرعة والبقاء. أعزائنا المتابعين، كانت هذه لمحة سريعة عن مفهوم الوباء القادم وما عرف باسم المرض إكس كما شرحته منظمة الصحة العالمية. إن أعجبكم المحتوى نرجو الاشتراك وتفعيل زر الجرس ودعم القناة. دمتم في أمان الله. الصوت الفريد عندما ينسج الصوت معنى الحرف.